Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la suite du chapitre traitement des stocks. Donc, on a déjà vu généralité, les méthodes de valorisation des sorties. On a vu le CMUP de fin de période et le CMUP après chaque entrée. Aujourd'hui, on va voir le FIFO ou l'IFO. Ou la troisième partie, il y a le compte d'inventaire permanent. Méthode de l'épuisement des lots FIFO, l'IFO. هما بالانجلي FIFO معناتها first in first out. بالفرنسي هي premier entrée premier sortie، يعني اللي يدخل الاول هو اللي كيخرج الاول. last in first out dernier entrée premier sortie، يعني اللي دخلت الاخرى هي اللي غادي تخرج الاولى. داكوغ دونك هاد لي دو ميثود ما فيهمش الكالكول، جوست شنو اللي غادي نهزو، واش ستوك الاخر او لا ستوك القديم. D'accord. Donc, on a fiche de stock de la matière première classique pour le mois de décembre tenu selon FIFO. Donc, nous les données ديالنا. Donc, voilà le fiche de stock ديالنا. عندنا stock initial 400. Donc, نخدموا على même exemple اللي خدمنا عليه le CMUP de fin de période après chaque entrée. وعندنا 2 entrées وعندنا 4 sorties. Donc, هاد les sorties كيفاش غادي نخرجوهم؟ غادي نشوفوا بحال مثلا الا خدمنا بالفيفو اللي هو first in first out، يعني premier entrée premier sortie، يعني اللي دخل الاول، يعني الستوك القديم هو اللي كيخرج الاول. دونك عندي هنايا في الستوك 400، ملي غادي نخرجوا 200 غتبقى عندي غير 200 في الستوك. في لونطري دخلت لينا 500 غولو، وبالتالي في الستوك شحال غادي يولي عندي؟ واحد 200 و 500 اللي هي 700 غولو اللي غيولي عندي السورتي 600. اشنو غادي نخرج الاول؟ دونك القديم عندي هو 200 و 500 هو جديد، دونك غنبدا نخرج 226 درهم. عاد داكشي اللي بقى ديال 600 بقات لينا 400 غنخرجها من جديد ب 30 درهم ainsi de suite. Donc revenons. Donc هنا عندي ستوك initial 426 درهم، عندنا سورتي 26 درهم، بالتالي ستوك غيبقى عندي غير 200 بويسك عندي سورتي غتنقص ليا من ستوك انيسيال. عندي اونطري 500. هنا في ستوك شنو اللي مختلف على الكموب؟ اننا ما كنجمعوش لحقاش كل ستوك وكيخرج بالكو يونيتير ديالو. هنا 200 عندي 26 درهم و 500 ب 30 درهم. في السورتي ديال 600 غولو غادي نخرجو بعدا القديم اللي هو 226 درهم. شحال بقى ليا من 600؟ خاصني 400، غنخرجها من 500 ب 30 درهم. داكوغ شحال غادي تبقى ليا في ستوك؟ بويسك هنا عندي 700 وحنا خرجنا 600 غتبقى ليا 100 غولو. من بعد كانت عندي اونطري ديال 1527 درهم، دونك عندي 100 في ستوك ب 30 درهم و 1527 درهم. في السورتي عندي 700، خاصنا نخرجو 700، دونك كنا غنبداو بالقديم، يعني غنخرجو بعدا 100 ب 30. شحال غيبقى خاصني على 700؟ غيبقى خاصني 600، غنخرجوها 26 درهم، يعني غنخرجوها من هاد 1500. من نخرجو 600 من 1500 شحال غيبقى ليا في ستوك؟ 926 27 درهم. من بعد عندي سورتي ديال 800 غتخرج من 900، غتبقى لي 27 درهم وغتبقى ليا 100 غولو. داكوغ هذا بالنسبه first in first out. last in first out يعني اخر حاجه دخلت هي اللي غادي تخرج. on va voir le cas. دونك عندي في ستوك 400، سورتي ديال 200 بقات عندي 226 درهم، عندي اونطري ب 500، بالتالي في ستوك قلنا كل حاجه كنحتفظوا بها بوحدها. 200 راه 26 درهم و 500 ب 30 درهم. عندي سورتي ديال 600، هنا غنخرجوا الاخر هو الاول، يعني غنخرجوا 500. شحال بقات خاصني على 600؟ خاصني غير 100، غنخرجها من هاد 200 ب 26 درهم. شحال غيبقى ليا في ستوك ملي نخرجوا 100 من 200؟ غتبقى ليا غير 100. من بعد كانت عندي اونطري 1500 ب 27، غنحطوا 100 ب 26 و 1500 ب 27 درهم. بالتالي عندي من بعد سورتي ديال 700 غتخرج من اخر حاجه عندي في ستوك اللي هي 1500.
داكوغ. دونك ما غنقيسوش 100 كاع، غتبقى 126 1500 الا نقصنا لنا 700 غتبقى ليا 827 وعندي سورتي ديال 800 منين نخرجوها من اخر حاجه. دونك في لي فو كنشوفوا اخر سطر هو اللي كنبداو به وكنشوف شحال خاصني مازال عاد كنرجع للستوك القديم. باغ كونطخ الفيفو العكس، كنبدا بالستوك القديم كنخرجو وكنشوف الا باقا خاصني شي حاجه نخرجها مازال كنخرجها ديك الساعه من جديد. دونك جيسبر الميثود ديال ليبويزمون دي ستوك يكونوا واضحين. on passe le compte d'inventaire permanent. Le compte d'inventaire permanent هي واحد الفيش ديال الستوك تيديرها المغازيني باش كيبقى ديما كيحسب هذوك لي زونطري ولي سورتي، سيتادير هذوك لي موفمون اون ستوك. في الاخر الا بغينا نحسبوا ستوك فينال تيوريك، يعني غير هذاك اللي على الوراق كيفاش كنحسبوه، يعني داك اللي كنحسبوه سور بابي، يعني ماشي فيزيك اللي غنمشيو نحسبوا ايفيكتيفمون لو ستوك، هذاك تيتسمى ستوك فينال ريال. هنا تيوريك دونك هو ستوك انيسيال، يعني اللي كان عندي في الاول كنزيدو منه كاع هذاك الشيء اللي دخل ليا وكنقص منه داك الشيء اللي خرج. داكوغ. بالنسبه لستوك فينال ريال كنحسبوه تيكون واحد الحساب عندي فيزيك. دونك فاش كنجيو نحسبوا لو ستوك فينال ريال يقدر يكون عندي واحد لا ديفيرونس ما بين ستوك فينال تيوريك، يعني هذاك الحساب اللي عندي سور بابي، يعني داك الكونط دانفونتير بيرمانون اللي عندي سور بابي، والحساب اللي هو فيزيكمون اللي كيكون ريال. كما قلت لكم نقدروا نلقاو اون ديفيرونس. الا كان ستوك فينال ريال كثر من تيوريك، يعني في الحقيقه فاش جينا نحسبوا لقينا زايد على داكشي اللي عندنا سور بابي، دونك هنا كنهضروا على بوني. وإلا كان العكس، كان ستوك ريال قل من ستوك اللي عندي سور بابي، دونك هنا عندي مشكل، عندي مالي، دونك عندي نقص في ستوك. داكوغ. دونك هاد المالي والبوني تيكون على حسب مثلا امتى يقدر يكون عندي داك المالي. باغ اكزومبل تهرسلات ليا شي حاجه الا كانت تقدر تهرس، تخونات شي حاجه باغ اكزومبل، لحقتاش نورمالمون خاص هذاك لو ستوك تيوريك سور بابي بويسك كنحسب شحال كان عندي في الاول وشحال دخل وشحال خرج، نورمالمون خاصو يكون بحال ريال. دونك ملي تتكون ديفيرونس الا راه مشى لينا توضر تهرس تخون انسي دو سويت، دونك هذيك لا ديفيرونس تتكتب في هذاك لو كونط دانفونتير بيرمانون ديالنا، يعني في داك الطابلو ديالنا، وكتكتب مالي ولا بوني على حساب شكون اللي كثر. كما شفنا دابا الا كان ريال كثر راه بوني، كان تيوريك هو اللي كثر راه كنهضروا على مالي. البريزونطاسيون ديال كونط دانفونتير بيرمانون pour chaque élément stocké, c'est-à-dire اي حاجه كنديروا لها stock, des matières premières, des fournitures, un produit fini. Le service comptable tient un compte de stock ou compte d'inventaire permanent. في الكونط اناليتيك كما قلنا كنديروا un inventaire permanent. Ce dernier permet d'enregistrer et de suivre tous les mouvements d'entrée et de sortie des stocks afin de connaître à tout moment les existants chiffrés en quantité et en valeur. C'est-à-dire كنبقاو ديما دايرين دي طابلو، ديما دايرين دي كونط دانفونتير كنديروا فيهم شنو اللي دخل وشنو اللي خرج ولا فالور ديالهم ولا كونتيتي، باش نبقاو عارفين كل برودوي شحال فيه، كل ماتيير بروميير شحال فيها انسي دو سويت. Les boni ou mani d'inventaire constituent les différences d'inventaire comptabilisées soit comme des entrées omises, soit comme des sorties omises. Donc la comptabilisation avec la différence اللي عندي ما بين الريال والتيوريك كنهضروا على دي زونطري اوميز. اوميز شي حاجه نسيناها ولا سورتي اوميز، يعني داك الفرق علاش يكون يا اما هذاك لو ماغازين يدخلات شي حاجه الا كان عندي مثلا بوني وما سجلهاش نساها، او الا كان مالي خرجت شي حاجه وما سجلهاش نساها. هذا هو المبرر اللي كنعطيو في لا كونطابيليتي او لا في لونجسترمون كونطابل. ناخذ ان اكزامبل توجور ديال لونتربريز Plastica, le compte d'inventaire permanent de la matière première plastique, stock évalué au CMUP de fin de période. Donc, الطريقة باش غنحسبو le stock هنا بالCMUP de fin de période déjà شفناه في la vidéo précédente اللي ما شافهاش يرجع يشوفها.
Donc, عندي stock initial 426 dirhams, عندي les deux entrées 500 ou 1500. بالنسبة لي sorties عندي 4 200 ou 600 ou 700 800. إلا حسبنا stock initial plus les entrées moins les sorties شحال غادي يعطينا؟ عندنا stock initial plus les entrées 400 500 1500 هي 2400. وبالنسبة لي sorties 200 plus 600 plus 700 plus 800 غتعطينا 2300. يعني شحال عندي ديال ستوك فينال 100 غلو. يعني فاش خاصني نمشي للمغازا ولا الريزيرف ديالي خاصني نلقى 100 غلو. ولكن هنا شنو قالوا لي؟ ستوك فينال ريال، سيتادير حنا حسبناه شحال لقاو من غلو، لقاو غير 95 غلو. دونك هنا عندي اون ديفيرونس ديال 5 اللي هي مالي لاقتاش ستوك فينال ريال قل من تيوريك. داكوغ، يعني في الحقيقة عندي غير 95، بالتالي عندي مالي دانفونتير ب5 غلو حتى هو غادي يتحسب علينا. دونك هذا هو لو كونت دانفونتير بيرمانون. دونك تريتمون دي ستوك كملناه، جيسبر يكون كلشي واضح كلشي مفهوم. الا كان شي حاجه مازال ما واضحاش خليوها ليا في ان كومونتير ونجاوبكم عليها ان شاء الله. على بروشين فيديو qui sera sur les traitements des charges indirectes ان شاء الله. Donc au revoir.